السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم شباب؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو النهاردة عن جهاز 6 بلس جالي من محل تاني. المحل بيقول ان الزبون جايب التليفون علشان عيب ان الجرس مش شغال، فغير الجرس، اختبر الجرس، لقى ان الجرس اشتغل، قفل التليفون. التليفون ما اشتغلش. مهم جدا انك تنتبه للتفاصيل وتسمع حكاية التليفون عشان تعرف تصلحه. الراجل غير جرس وشيك بعد الجرس لقى ان التليفون شغال. قفل التليفون، التليفون ما اشتغلش. طيب كده ممكن يكون في احتمال ان البطارية مثلا فيها مشكلة. فاول لما يجيلك تليفون زي ده بتحط التليفون على الباور سبلاي عشان تشيك. هو المفروض ان هو كفني مبتدئ حتى يبقى عنده باور سبلاي عشان يقدر يشيك هل العيب من البطارية ولا العيب من ايه بالظبط. المهم هو جرب على الباور سبلاي وبرضه ما اشتغلش، وجاب لي انا التليفون برضه التليفون ما اشتغلش. طيب تاني حاجة المفروض تفكر فيها انه ممكن يكون وهو بيقفل التليفون كسر حاجة، شال حاجة من مكانها. بس في الحالة اللي قدامي دي التليفون اتصلح فيه عطل ميكانيكي، اللي هو قطعة ميكانيكية مش قطعة إلكترونية، اللي هي السماعة. مفيش لحام، مفيش أي حاجة، ده بس تغيير للقطعة، وتغيير القطعة تم بنجاح، والقطعة والتليفون اشتغل بعد تغيير القطعة. لو نيجي نبص على التليفون، التليفون ما فيهوش الهواء. ايه اللي ممكن غلط يكون حصل اثناء تركيبه للتليفون؟ تعالوا نشوف. ان long screw damage number one. Long screw damage number two. ابوس ايديكو لما يجيلك تليفون ومسامير الشاشة تتلخبط منك، ارميها في الزبالة، ما تركبهاش، ما تركبهاش. ولما تركب مسمار في ايفون او في اي تليفون مش لازم تقرط عليه. هو وظيفته ان هو بس يمسك البورد في مكانه او يمسك الغطا في مكانه. الغطا ده مهم الى حد ما. وظيفته ان لو في لوز في الكونكتور ان هو يثبته في مكانه عشان ما يفلتش. انما لو مفيش لوز في الكونكتور، يعني الكونكتور مش مرخي، مش بيطلع من مكانه، خلاص زيه زي قلته. هي الشركة حطاه علشان لو التليفون وقع مثلا الكونكتور ما يفلتش من مكانه. انما يعني يجي لك الجهاز عيب جرس تعمل فيه كده؟ طيب تعالوا بقى نشوف هنصلحه ازاي. مع الفيديو ده اتطلب مني اكتر من مره، مع ان انا عامل فيديو قبل كده لللونج سكرو دامج في ال 5 اس، بس اهو حظكم جه في اتنين لونج سكرو دامج مش واحد. غويط غويط يعني حافر جامد جوه البورد. طيب هشيل القصدير ده بالكامل من المسمار، من مكان المسمار ده، القصدير اللي بيثبت القاعدة بتاعت المسمار.
طبعا هنا في خطوط 1 في 8 وخطوط باك لايت وخطوط انارة طبعا التليفون مش عيب انارة، مش عيب باك لايت. يا اما الخط بينقطع، يا اما الخط بيحصل له شورت نتيجة اللف، فانت بتوصل المسار بالارضي، يا اما المسار بينقطع. طب خلوني اشيل الشيلد علشان اوسع لنفسي مساحة. طبعا اول طبقة دي اللي انا بشيلها دي الارضي. والنقط دي كمان ارضي، يعني النقط اللي هتظهر دي كلها ارضي. السلام عليكم. عليكم السلام. طيب طبعا القطع في المنطقة دي اللي هي هنا دي، فمش هروح اعمل بقى المسارات التانية دي، هما بس اللي في المنطقة دي ممكن يكونوا 1 2 3 4 5 بالكتير، هما اللي هبقى انا شاكك فيهم.
طبعا دي مش مية، ده كحول. طيب هو انا كده مش شايف قطع، انا شايف بس القطع حصل، يعني شايف المنطقة دي نازلة شوية تحت غير باين، فانا ايه عايز ده ارضي، مفيش مشكلة منه. هو ده بس اللي انا عايز اتأكد ان هو واصل من هنا ومن هنا. اتمنى ان انتوا تكونوا شايفين انا بتكلم عن ايه. ممكن يكون بس كان حاصل شورت بسبب الارضي، حصل تماس. ونشيك كده على وضع الديود ونشوف المسار ده اتقطع ولا لسه شغال. ما اتقطعش الحمد لله. طيب نروح نشوف الدنيا هنا. زي ما بقول ان ممكن المسار ما يكونش انقطع، بس ممكن المسمار يكون عمل شورت ما بين مسارين وبعض، وممكن يكون المسمار عمل شورت ما بين المسار والارضي. هنشوف هنا اذا كان في مسارات محتاجة توصيل. واذا كانت مسارات الطبقة الاولى مش مقطوعة، فاكيد مسارات الطبقة التانية مش هتكون مقطوعة، الطبقة اللي تحتيها. وخلي بالك انت بقى تروح جاي قاطع مسار وانت شغال يعني.
هي دي النقاط الارض اللي انا بقول لكم عليها، ما تقلقوش منها. طبعا المسمار ده فيه مسارات كتير برضو، بس متهيألي ان لو في مسار هيكون مقطوع هيكون هو المسار ده بس، او عامل شورت هيكون هو المسار ده بس، لان المنطقة دي فاضية. أو ممكن ده وده، ده ارضي مش مشكلة، هنشوف. متهيألي هي المنطقة هي دي بس اللي ممكن تكون متضررة. ادي المسار الكبير اهو. طب وهنا في ايه؟ هنا ده كله ارضي ده، متهيألي مفيش حاجة هنا، مفيش حاجة ممكن تكون متضررة هنا. يا ريت يا رب تكونوا شايفين. متهيألي مفيش حاجة في المكان اللي المسمار ده عامل فيه، بس برضو ايه، هشيل الجزء اللي هو المسمار عامله ده. ده عادي. المسار اللي فوقيه سليم. تقوليش انك قطعت تحت اكتر من كده يعني. يا خوفي يا خوفي، لانه فعلا قطع تحت شوية كمان، فانا عايز اشيله عشان اتأكد الدور اللي تحت ده فيه حاجة اتلمست منه ولا لا. Bro.
دي بقى كده الطبقة التانية، يعني كده احنا نازلين على الطبقة اللي بعد اللي احنا حفرناها الأولانية دي. لا ما حفرش في اللي تحتيها، يعني يدوبك وصل للأرضي اللي على وش الطبقة التانية وما نزلش تحت تاني. ادي الطبقة الأولانية وادي الطبقة التانية. طيب نجرب التليفون كده. هات يا أحمد الشاشة. الجهاز فتح ودخل ريكفري مود. الأول ما كانش فيه أي حاجة على الشاشة، ده معناه فعلا كان حاصل تماس بسبب اللونج سكرو دامج. دلوقتي هنعمل الجهاز بالسوفت وير وإن شاء الله المشكلة هتتحل. تاتا، الحمد لله عملنا ابديت مش ريستور. طبعا الزبون ده كان عامل المحل مصيبة بسبب الداتا بتاعته اللي جوه الجهاز، ان الداتا كانت راحت خلاص لما الجهاز طفى. طلب منه ان هو يديله جهاز جديد، يجيب له جهاز جديد علشان الداتا بتاعته اللي راحت. طبعا الحمد لله ان احنا قدرنا نطلع المحل من الموقف البايخ ده ونوفر عليه الخسارة دي. دلوقتي قبل ما انسى، لو عجبكم الفيديو ده سيبولي رأيكم في التعليقات وما تنسوش تشتركوا في القناة. دلوقتي هنغطي المكان بالسولدر ماسك عشان ما ينفعش نسيب المسارات مكشوفة كده. في نهاية الفيديو بشكركم جدا، وإلى اللقاء قريبا في فيديو آخر إن شاء الله. مع السلامة.